دقيقة وخلفت خسائر متفاوتة. وكانت مديرية الأرصاد الجوية الوطنية قد توقعت أمس أن يكون البحر جد قوي الهيجان اليوم على الساحل الأطلسي وبالبوغاز. الصورة ينقلها لنا سعيد غنام، العربي النهيري ومهدي مورين. هكذا بدا شاطئ الرباط صباح هذا اليوم. أمواج البحر المرتفعة على غير العادة غمرت الطريق الشاطئية في الساعات الأولى من صباح هذا اليوم، وحسب شهود عيان فإن مياه البحر تراجعت وتركت وراءها أكواما من الحجارة. اليوم مع 5 ديال الصباح ما حسيناش، يعني شفنا من الشرجم هايج، ما عمر شفت هذا الشيء، هذا خيالي. البحر طلع وصل حتى لهنا حتى للشارع، طيح الصوره، ولا الصور تقريبا فيه جوج مترو ديال اسمه، مع شحال من طون ديال اسمه، راه هلسوا كامل، راه هو فين هو. طلع البحر، طلع الحجر، طلعوا للشانطي وقطع الطريق كاع، راه جاو الناس حيدوا هذا الشيء هذا من طريق، نقاو الدنيا ونقاو هذا، لانه ملي البحر طلع الحجر، واحد الحجره ما عمرنا شفناها بعدا هي انايا، ما عمرنا شفنا ديك الحجره طلعت طلعها الماء. وكانت مديرية الأرصاد الجوية لنشرتها الخاصة بهذا اليوم قد توقعت هيجانا للبحر على الساحل الأطلسي. عبر أرجاء الولايات المتحدة الأمريكية وكندا يستمر تساقط الثلوج والعواصف